ألبانيا وأكثر الأسئلة شيوعاً بالنسبة للسفر إلى الجمهورية الألبانية. هل السفر والدخول إلى ألبانيا بيحتاج تأشيرة؟ هل ألبانيا بالاتحاد الأوروبي؟ وهل ألبانيا ضمن الشنغن؟ هل فعلاً المقيمين بالإمارات بيقدروا يدخلوا ألبانيا دون فيزا؟ وشو المتطلبات؟ هل يستطيع للأخوة المصريين والعراقيين والجزائريين دخول ألبانيا بعام 2022؟ كيف يمكن للسوريين دخول ألبانيا وطريقة التقديم؟ وهل يمكن للجالية السورية في البلدان العربية دخول ألبانيا؟ كيفية التقديم والمتطلبات والأغلاط يلي بيقع فيها الكتير وأهم النصائح. بدك تسافر إلى ألبانيا وحابب تضمن سفرتك يا غالي؟ كل هالشي رح نحكي ونجاوب عنه بهالفيديو يلي رح يكون شرح كامل، ورح نقدم الطلب مع بعض خطوة بخطوة لحتى يكون هالفيديو مرجع إلك قبل سفرك إلى ألبانيا. لهيك إذا الموضوع بهمك ضب شنطايتك يا كبير وتابع معي للأخير. أهلا وسهلا حبايبي مرة تانية بموضوع جديد رح نحكي فيه عن ألبانيا وطريقة السفر وكل ما تحتاج معرفته حول السفر إلى جمهورية ألبانيا. للأسف على اليوتيوب وعلى السوشيال ميديا ما حدا تطرق نهائيا للطريقة الصحيحة لتقديم طلب تأشيرة دخول ألبانيا أو السفر لألبانيا دون تأشيرة بشكل كامل، وأغلب الطرق إما قديمة أو غير صحيحة والمعلومات جدا شحيحة ببعض الأماكن. بشكل مختصر الجمهورية الألبانية هي إحدى دول إقليم البلقان، تبعد أقل من 72 كيلومتر عن إيطاليا، يحدها من الشمال الغربي الجبل الأسود مونتينيغرو، فيما تقع كوسوفو إلى الشمال الشرقي منها، وصربيا بالقرب منها. تيرانا هي العاصمة وأكبر مدن ألبانيا، واللغة الرسمية هي اللغة الألبانية، العملة المحلية هي اللك الألباني، والأغلبية من المسلمين. الشعب الألباني شعب لطيف مضياف وكريم وبيحب الضيف وبيساعده. لما تسافر ألبانيا ما رح تحس ولو لمرة وحدة إنك في بلد غريب. هنيك ما في داعي للخجل يا كبير من إنك تطلب المساعدة من أي شخص من الشعب الألباني، رح تلاقيه على الفور مهتم بالترحاب وتقديم النصيحة والمساعدة. نسبة كبيرة بتتكلم اللغة الإنجليزية، والنسبة الثانية للأسف ما بيحكوا غير اللغة الألبانية. عند النظر إلى الدول المجاورة إلى ألبانيا رح نشوف إنه ألبانيا واحدة من أرخص الدول الموجودة في الجوار، يعني فيك تقضي أسبوع في ألبانيا دون أي تكلفة كبيرة. فمثلا الإقامة في غرفة مزدوجة داخل فندق 4 نجوم بحوالي 50 يورو، وهي شاملة الإقامة والإفطار. ألبانيا يا غوالي عضو في الأمم المتحدة وحلف شمال الأطلسي ومنظمة الأمن والتعاون في أوروبا. ألبانيا مرشح محتمل للانضمام إلى الاتحاد الأوروبي منذ عام 2003. بمعنى آخر ألبانيا ليست بالاتحاد الأوروبي ولا بمنطقة الشنغن، ولذلك تمنح ألبانيا الدول العربية تأشيرة دخول سياحية بعد طبعا استيفاء جميع الشروط يلي رح نحكي عنها. بالفترة الأخيرة ألبانيا صارت تقبل جميع يلي بيقدموا على تأشيرة الدخول إلى ألبانيا لما بيكون مقدم الطلب مستوفي جميع الشروط ودارس الموضوع قبل ما يقدم وعرفان ومحضر حاله وطالع بثقة. وحتى بالنسبة لبعض الدول لا تحتاج حتى إلى تأشيرة. تطبق ألبانيا أحيانا خلال موسم السياحة سياسة الدخول إلى أراضيها دون تأشيرة للمقيمين العرب في الإمارات والسعودية ومصر، ودخول دون تأشيرة في موسم السياحة للمصريين والعراقيين والجزائريين. ولكن بالمطار وللأسف كتير بيرجعوا عالم لعدة أسباب، منها إنه الشخص بيكون مسافر ضمن الفترة يلي ألبانيا فارضة فيها تأشيرة سياحية، أو إنه مثلا السنة الحالية ما في دخول من دون تأشيرة، أو لأسباب كتيرة. بهذا الفيديو نحن رح نضمن دخولنا لألبانيا من خلال التقديم للتأشيرة وحصولك عليها حتى للمقيمين بالإمارات ودول الخليج. منقدم عليها لنضمن دخولنا لألبانيا وما يروح عليك حجز الطيران والحجز الفندقي. أولا وبكل تقديم لأي فيزا لازم نحضر أوراقنا وملفنا يكون كامل لضمان قبول التأشيرة. الشغلة الحلوة بألبانيا على عكس كتير من الدول ما بتطلب أوراق تعجيزية. أول ما نحتاج إليه قبل التقديم هو نسخة عن جواز سفر سعر المفعول، يفضل عند التقديم يكون لسه فيه 3 أشهر صلاحية بعد انتهاء رحلتك من ألبانيا، وهالشي بيقوي ملفك للقبول. النسخة لواجهة الجواز والصفحات الأولى والثانية والثالثة، وإذا كانت الصفحة الأولى مختومة أو عليها إقامة بتعمل كمان نسخة للصفحة الرابعة. إذا كان في أختام كتيرة على جوازك هالشي كتير منيح لأنه بيضمن لك الدخول بالكامل. هو ليس شرط أساسي، والسبب إنه لما يشوفوا أختام كتيرة بيضمنوا عودتك لبلدك، لأنه بالفترة الحالية بيخافوا من يلي بيطلعوا بطريقة غير قانونية من ألبانيا لأوروبا. صورة شخصية قياس 4:3 على أنه تكون الصورة حديثة. إذا كنت مقيم بالإمارات أو الدول الخليجية أو مصر تحتاج إلى إثبات إقامة صالح لمدة 3 أشهر بعد انتهاء رحلتك من ألبانيا كشرط أساسي.
ملاحظة مهمة، مو شرط أساسي تكون إقامتك صادرة بتاريخ قديم، على أن لا يكون التقديم للتأشيرة لدخول ألبانيا بعد حصولك على الإقامة مباشرة. أقل شيء بعد حصولك على الإقامة ب3 أشهر تستطيع التقديم، وكل ما زادت مدة الإقامة قبل التقديم يكون أفضل. يعني مثلا شخص سوري مقيم بالإمارات حاصل على إقامة إماراتية يستطيع التقديم على التأشيرة السياحية لألبانيا بعد حصوله على الإقامة الإماراتية ب3 أشهر أو أكثر، ولازم لما ترجع على الإمارات تكون إقامتك بالإمارات سارية المفعول. إثبات وظيفي يعني إنه أنت بتشتغل وعندك عمل ببلدك الأم أو بالبلد يلي أنت مقيم فيه حاليا، وهالشي غالبا بيكون مثلا موجود على إقامتك، وهالشي شرط أساسي. الحجز الفندقي يا أخوان المدفوع هو شرط أساسي يتم التدقيق عليه بالمطار مع إثبات من الأوتيل، أو مثلا إذا دفعت من خلال البطاقة إنه أنت دافع بالكامل، وهالشي لازم تثبته بالمطار. رابط الحجوزات الفندقية بتلاقوه بصندوق الوصف. تذاكر طيران ذهاب وإياب كشرط أساسي على أن تتوافق مع أيام إقامتك بالأوتيل. يفضل برأيي الشخصي يكون عامل تأمين على تذاكر الطيران، في حيث لما تأجل موعد الرحلة أو يلتغى تقدر ترجع حق أو قيمة التيكت أو التذكرة. تأمين صحي للسفر مع أنه مو شرط أساسي، ولكن هذا الشيء بيقوي وبيعزز موقفك على أن يكون تأمين السفر بيغطي فقط مدة إقامتك وعودتك البلد المقيم أو البلد الأم من أجل التكاليف. إثبات مالي بمبلغ السفر، وإنك قادر خلال فترة تواجدك بألبانيا تعيش من المبلغ يلي معك، وهذا الشيء شرط أساسي يا أخوان. الإثبات المادي أو المالي بيكون إما عن طريق كشف حساب بنكي أو عن طريق كاش بمبلغ معك باليد تثبت تواجد المبلغ في المطار. المبلغ يا حبايبي لا يمكن أن يقل عن 600 يورو بالعملة الصعبة أو بالعملة المحلية إذا كان حجز الفندقي لمدة أسبوع أو حتى أقل. وانتبهوا على هالشغلة، يعني لو معك أقل من هالمبلغ رح يرجعوك من المطار، وكل ما كتر المبلغ بيكون أحسن. أهم الشيء مو أقل من 600 يورو. للمصريين والجالية العربية المقيمة بمصر أهم الشيء لقاح الكورونا وفحص الPCR كشرط أساسي. أما باقي الدول ألبانيا بتاريخ عرض هذا الفيديو غير مشترطة، ولكن للأمان أكثر لا تنسى موضوع اللقاح وفحص الPCR، وأنا بفضله. وهيك لما أنت تسافر على ألبانيا إذا كانت ألبانيا مانا مشترطة عليك اللقاح والفحص، بينما مطارات المغادرة أو مطارات الترانزيت ممكن تشترط عليك لقاح وفحص الPCR. طلب التأشيرة وهو شرط غير أساسي مثل ما ذكرنا بمواسم السياحة، لما ألبانيا تكون صادرة قرار بهالشي بخص بعض المقيمين ببعض الدول العربية مثل الجالية العربية والغير عربية المقيمة بالإمارات والسعودية والكويت ومصر. ولكن حسب الاتفاقيات بين الإمارات وألبانيا، الأجانب الذين حصلوا على تصريح إقامة لمدة 10 سنوات صادر من سلطات دولة الإمارات العربية المتحدة صالح لمدة لا تقل عن عام واحد من لحظة الدخول يستطيعون الدخول دون تأشيرة. ولكن أنا بهذا الفيديو راح أعتبره شرط أساسي لأضمن دخولي لألبانيا، خاصة مثلا إذا كنت مقيم جديد بالإمارات وإقامتك أقل من 10 سنين. هون الأمن الألباني بالمطار ما بيقدر كتير يحكي معك شيء، وخاصة هالشي بسبب التأشيرة القانونية الصادرة من ألبانيا، لأن لما تكون التأشيرة بإيدك موظف المطار ما رح يقدر يحكي، وبالتالي الموظف ما رح يكون له سلطة كبيرة عليك، خصيصا إنك مستوفي كل الشروط وأوراقك كاملة وتأشيرتك بإيدك، وبهالطريقة ما بيروح عليك تيكت الطيران أو الحجز الفندقي. بعد ما نكمل أوراقنا وملفنا يكون كامل وأمورنا باللوز، بنتوجه للدخول لرابط التأشيرة الألبانية الإلكترونية. الرابط بتلاقوه بصندوق الوصف، وأي رابط آخر بالتعليقات ماني مسؤول عنه. أولا بعض المعلومات المطروحة من قبل الموقع الرسمي. التأشيرة الإلكترونية هي نظام تقديم عبر الإنترنت طورته الحكومة الألبانية لفحص المسافرين الراغبين في زيارة ألبانيا مسبقا. يتمتع المتقدمون بحق الوصول الكامل إلى نظام طلبات التأشيرة الإلكترونية. يجب عليهم إكمال عملية التأشيرة الإلكترونية قبل السفر إلى ألبانيا عن طريق الجو أو البر أو البحر. من خلال الموقع نتجه إلى التسجيل ونبدأ. الاسم الأول، اسم الأب، الكنية، الجنسية على سبيل المثال الجمهورية العربية السورية. نضع الإيميل ونتأكد من صحة المعلومات، كلمة السر، إعادة كلمة السر، الموافقة على بنود الاستخدام، والتسجيل. تم التسجيل بنجاح. الآن نضع الإيميل وكلمة السر وتسجيل الدخول، والآن نضغط على تقديم ونختار التأشيرة الإلكترونية.
الخيار الآخر للتأشيرة عن طريق الختم على الجواز من سفارة ألبانيا في بلدك. نحن اخترنا هون التأشيرة الإلكترونية، ونذهب إلى نوع الفيزا أو التأشيرة ونختار تأشيرة نوع C، والتي هي Short Stay، أي إقامة قصيرة المدى. بعدها بنختار أول خيار وهو الفيزا السياحية، بعض المعلومات بالمتطلبات اللي ذكرناها سابقا، ومنلاحظ هون أن الموقع ذاكر أن التقديم للتأشيرة مجاني. كما ذكرنا سابقا، الإثبات الوظيفي شيء أساسي، الصورة الشخصية، هون بعض المعلومات بالنسبة للتقديم للقاصرين، 6 دعوة من المضيف إن وجد، أو دعوة من الفندق يلي حجزنا فيه، 7 تذاكر الطيران، 8 الحجز الفندقي، و9 الإثبات المالي. 10 تأكيد الحجز الفندقي من داخل ألبانيا، يعني من نفس الفندق يلي حجزت منه. 11 إثبات الإقامة يكون فوق 12 شهر، يعني معك إقامة فوق السنة وفيها لسه 3 شهور صلاحية بعد عودتك من ألبانيا. ونضغط على التقديم. أولا الدولة ومكان الإقامة، على سبيل المثال مقيم في الإمارات، القنصلية في أبو ظبي، الكنية، الاسم، تاريخ الميلاد، رقم الهوية أو رقم جواز السفر، مكان الميلاد، الجنسية الحالية، الجنسية عند الولادة، نوع الجنس، الحالة الاجتماعية على سبيل المثال عازب، اسم الأب، اسم الأم، هل يوجد لديك إقامة؟ نعم أو لا. أنا رح أحط هون نعم، ونذهب إلى التالي. نوع جواز السفر، نضع جواز سفر عادي دولي. رقم جواز السفر، مكان الإصدار، تاريخ الإصدار، تاريخ الانتهاء. هون إذا كنت مقيم ببلد غير بلدك الأم، هل لديك حق العودة إلى البلد المقيم؟ نعم أو لا. أنا رح أحط هون نعم. الرقم الشخصي على الإقامة، تاريخ الصلاحية للإقامة، ونضغط على التالي. الوجهة الرئيسية رح أحط أنا هون العاصمة تيرانا. فيزا شخصية بحط نعم. نوع الفيزا هون مثل ما اخترنا من قبل، تأشيرة نوع C، يعني Short Stay، إقامة قصيرة، بنتركها مثل ما هي. الهدف من السفر بنحط سياحة، تاريخ الوصول، تاريخ المغادرة، عدد مرات الدخول المطلوبة لألبانيا بنحط لمرة واحدة، مدة الإقامة بالأيام، وسيلة النقل نضع طيران، خط الرحلة، مطار الدخول الأول أو الترانزيت رح أحط أنا هون مطار تيرانا، نوع عملك أو وظيفتك الحالية، هل الدخول مسموح لك ببلد العودة؟ نضع نعم، تاريخ الإصدار للسماح إن وجد، هذه الخانة اختيارية، وهون عنا ملاحظات اختيارية. هون بيسألوك إذا معك تأشيرات وفيزا لألبانيا حصلت عليها بآخر 3 سنوات، رح أتركه فارغ وانتقل للصفحة التالية. هون إذا كان معك مرافقين يقصد بهم الزوجة والأبناء لمقدم الطلب، أول خيار لزوجة مقدم الطلب الاسم والكنية وتاريخ الميلاد، الخيار الآخر للأولاد. هون بيسألوك إذا عندك أقارب من الجنسية الألبانية أو مقيمين في ألبانيا بدك تعطي معلومات عنهم، رح أتركه كمان فارغ وانتقل للصفحة التالية. هون بنحط نوع الإضافة عن طريق شخص مضيف أو أوتيل، بنحط أوتيل، اسم الأوتيل، باقي الخيارات إذا كنت مختار مضيف بدك تعبيها، ونضع إيميل الأوتيل وعنوان الأوتيل. هون بيسألوك مين بيدفع برحلتك خلال إقامتك، رح أختار myself يعني أنا. بالخيار هاد بتعبيه لما مو أنت يلي رح تدفع تكاليف رحلتك وإقامتك، أنا رح أتركه فارغ. هون بنحط نوع الإثبات المالي، كاش أو بطاقة، أنا رح أحط هون كاش. التأمين إن وجد، صالح حتى تاريخ، ونذهب إلى التالي. عنوانك الحالي، رقم الهاتف، البريد الإلكتروني، المكان والتاريخ، والتالي. بنجي هون لأهم خطوة، وهي خطوة رفع جميع الملفات يلي حكينا عنها. أهم شي الملفات تكون بصيغة PDF، وإذا بننتبه هون كل شي خيار عليه نجمة بيكون إجباري، أما دون نجمة فهو اختياري. أولا نرفع إثبات الوظيفة، ثانيا الصورة الشخصية، ثالثا نسخة عن جواز السفر،
رابعا الخيار بخص القاصرين بتركه فارغ. خامسا غير مميز بنجمة يعني اختياري وهو دعوة من مضيف موقع عليه. سادسا حجز فندقي مميز بنجمة يعني مثل ما حكينا سابقا شرط أساسي. سابعا بنرفع الإثبات المالي إنك قادر تدفع مصاريف إقامتك بألبانيا. ثامنا إثبات بالدفع من خلال الأوتيل إنك دافع مختوم عليه من قبل الأوتيل مع عنوان الأوتيل واسمك. تذاكر الطيران ذهاب وإياب. صورة عن الإقامة من البلد المقيم. بعد ما نتأكد إنه رفعنا المعلومات الكاملة بشكل صحيح نضغط على الانتهاء والإرسال. وهيك يا غوالي منكون قدمنا بشكل صحيح وسليم وكامل بعيدا عن الأخطاء. هون بيعطوك رقم الملف يلي فيك دائما تسجل على الموقع وتتبع ملفك وتشوف النتيجة بعد مراجعة القنصل لطلبك. وفيك دائما تطلع على ملفك وانتبه على نقطة انه ما فيك تعدل عليه بعد ما ترسله، لهيك تأكد من معلوماتك قبل الإرسال. بعد التأكد من طلبك إذا كان طلبك كامل رح يجيك قبول، من خلاله بتدفع الرسوم الرمزية للطلب، وبعد تأكيد الدفع بتجيك موافقة نهائية تحصل من خلالها على التأشيرة، وهيك بتكون أمورك باللوز. أما إذا كان طلبك غير كامل يا غالي رح تحصل على تنبيه إنه أوراقك غير كاملة، وبيعطوك مدة محددة لاستكمال باقي الأوراق. بالفترة الأخيرة جميع الطلبات يلي قدمتها لبعض من معارفي اجت مع القبول الكامل، والسبب كان انه جميع الملفات يلي قدمناها كانت كاملة. نصيحة مني لا تستعجل بتقديم اي طلب حتى يصير ملفك كامل، لانه اذا اجاك رفض بدك تنطر 3 شهور لتقدر تقدم مرة تانية. اي سؤال او اي استفسار او اي مساعدة بتحتاجوها كالعادة رح اجاوب عليها بالتعليقات على قناتي. شكر خاص من القلب لتعليقاتكم الجميلة يلي بتخليني فعلا استمر. ومثل ما وعدتكم بنهاية الفيديو الماضي يلي بخص فيزة رومانيا، اسم الفائز يلي ترك أجمل وأفضل تعليق على فيديو فيزة رومانيا ويلي ربح معنا ب7 ليالي مدفوعة بأوتيل 4 نجوم بالعاصمة الرومانية بوخارست هدية مني ومن فريق العمل هو TYTG. بقلك ألف مبروك، وفيك تتواصل معنا على بريد القناة. وبالنسبة لهذا العمل كمان نفس الشيء، أجمل تعليق على الفيديو الحالي رح يربح معنا 5 ليالي بفندق 4 نجوم بالعاصمة الألبانية تيرانا، واسم الفائز رح نعرضه بالعمل القادم إن شاء الله. بالنهاية بعتذر عن الإطالة، بحب ذكر الجميع إنه دايما الحل بيكون أمامنا، بس لازم نسأل بالمكان الصحيح والشخص المناسب. وتذكروا دايما إنه في طرق مضمونة وآمنة أكثر للسفر. بالأخير لا تنسونا يا غوالي باللايك والشير والسبسكرايب. شكرا من القلب للدعم الرائع. كان معكم أبي العواد، مع السلامة.